جبت لكم اصغر غسالة محمولة زي ما احنا شايفين كده مع بعض. دي اصغر غسالة موجودة، مصنوعة من السيليكون، وكمان نقدر نخليها صغيرة وناخدها معانا في اي مكان احنا عايزينه، مزودة بسلك كهربي. نقدر نغسل فيها الهدوم الصغيرة، ولو عندك بيبي هتوفر عليكي الوقت والجهد. اهم حاجة اوعي تحطي ايدك في الغسالة على الشفرات بتاعتها وهي شغالة. بعد كده نقدر نتخلص من المية بسهولة ونصرفها في الحوض بتاعنا او في الحمام. وعلى فكرة هي بتشتغل 15 دقيقة، انت ممكن تتحكمي في الوقت زي ما انت عايزة، وممكن كمان تعملي لها دورتين. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك.